أهلا وسهلا بكم وفيديو جديد عن موضوع برنامج تأشيرة هجرة التنوع الأمريكي. المقصود ببرنامج تأشيرة هجرة التنوع الأمريكية DV هو أحد برامج الهجرة إلى دولة الولايات المتحدة الأمريكية، ويتسم بأنه برنامج إلكتروني قانوني عالمي مجاني معتمد من الكونجرس الأمريكي، يتم الالتحاق به من خلال طلب إلكتروني على موقع وزارة الخارجية الأمريكية. ويسمى هذا البرنامج DV أو Diversity Visa. ويسمى هذا البرنامج اليانصيب أو مسابقة اليانصيب السنوية أو اللوتري أو قرعة الهجرة العشوائية إلى أمريكا أو برنامج القرعة لتأشيرات التنوع أو برنامج تأشيرات التنوع الإلكترونية. الوزارة المختصة ببرنامج تأشيرة هجرة التنوع الأمريكية DV، الوزارة المختصة بهذا البرنامج هي وزارة الخارجية الأمريكية، وذلك عبر موقعها الإلكتروني، وهذا هو الموقع الإلكتروني لهذه الوزارة. عدد التأشيرات التي يوفرها برنامج هجرة التنوع الأمريكية: يوفر هذا البرنامج ما يقرب من 55 ألف تأشيرة هجرة من خلال الاختيار العشوائي للمهاجرين عبر الإنترنت في كل مكان في العالم عدا الدول التي تم حظر رعاياها من دخول الولايات المتحدة الأمريكية. الأساس القانوني لبرنامج تأشيرة هجرة التنوع الأمريكية: الأساس القانوني يستند إلى قانون الهجرة الأمريكي الصادر في عام 1990 ميلادية، والبند 2 في المادة 13 من الإعلان العالمي لحقوق الإنسان الصادر في عام 1948، وهو ذلك البند من تلك المادة التي تنص على أن لكل فرد حق في مغادرة أي بلد بما في ذلك بلده وفي العودة إلى بلده. موعد التقديم على قرعة الهجرة العشوائية لأمريكا يمتد هذا الموعد غالبا من 4 أكتوبر حتى 7 نوفمبر من كل عام ميلادي، وقد تتغير هذه التواريخ من عام إلى آخر، أي أن التقديم يكون خلال شهر ميلادي واحد في العام الميلادي الواحد. نتيجة التقديم على قرعة الهجرة العشوائية لأمريكا: تظهر نتيجة القرعة هذه في 4 مايو من العام التالي لعام التقديم عليها، أو في أوائل شهر مايو بوجه عام، ويمكن الاستعلام عن اسم الفائز ورقمه من خلال ملء بيانات هذا النموذج. نلاحظ أن هذا النموذج يتطلب إدخال رقم التأكيد الذي تم تقديمه لك عند تقديم الطلب، والاسم الأخير أو الاسم العائلي بالنسبة لمقدم الطلب، وكذلك سنة الميلاد والمصادقة أو كتابة الرمز التأكيدي كما هو موضح في ذلك الشكل. ويمكن طبعا تغيير هذا الرمز عن طريق النقر على هذه الأيقونة كما هو موضح. وتكون نتيجة الفائز بالقرعة The entry has been selected كما هو موضح في تلك الصورة. وتكون نتيجة خاسر القرعة The entry has not been selected كما هو موضح في تلك الصورة. الأثر المترتب على الفوز بتأشيرة التنوع الأمريكية أو حقوق الفائز بتأشيرة التنوع الأمريكية أو مزايا الفوز باللوتري. من أهم مزايا الفوز باللوتري الحصول على البطاقة الخضراء، وهي الجرين كارد أو بطاقة الإقامة الدائمة في الولايات المتحدة الأمريكية، بما يضمن للفائز بتلك القرعة الامتيازات الآتية:
أولا، دخول الولايات المتحدة الأمريكية دون الحاجة إلى أي تأشيرات، حيث يحق لحامل هذه البطاقة أن يدخل أمريكا ويخرج منها كيفما شاء، بشرط ألا تتجاوز مدة بقائه خارج الولايات المتحدة الأمريكية سنة كاملة، 12 شهر. نلاحظ في ذلك المقال الذي عنوانه شروط وأحكام الجرين كارد، نلاحظ تلك الفقرة التي تقول: إذا كنت تحمل الجرين كارد يمكنك مغادرة الولايات المتحدة الأمريكية والرجوع إليها في أي وقت تشاء، ومع ذلك فقد تحتاج إلى تقديم أوراق قانونية خاصة إذا تركت الولايات المتحدة لمدة 6 أشهر أو أكثر، لإثبات أنك لازلت ترغب في الإقامة في الولايات المتحدة. إذا غادرت الولايات المتحدة لأكثر من عام سوف تفقد الجرين كارد، ما لم تكن هناك ظروف خاصة تستطيع أنت أن تثبتها إلى السفارة الأمريكية بعد ذلك. الامتياز الثاني لحامل البطاقة الخضراء داخل الولايات المتحدة الأمريكية يتمثل في الإقامة الدائمة داخل الولايات المتحدة الأمريكية، وذلك دون الحاجة إلى وجود عقد عمل أو كفيل أو ضامن أو ما شابه ذلك. الامتياز الثالث يتمثل في حق العمل والاستثمار بشكل قانوني ودائم داخل الولايات المتحدة الأمريكية. الامتياز الرابع يتمثل في الدراسة داخل الولايات المتحدة الأمريكية، مع إمكانية الحصول على تخفيضات في الرسوم الدراسية داخل المؤسسات العلمية الأمريكية. هناك أيضا امتياز التمتع بكافة حقوق المواطنة الأمريكية عدا حق التصويت. والامتياز السادس يتمثل في التمتع بكافة مزايا المواطنة الأمريكية، وهي ما يقصد به المنافع العامة مثل الرعاية الصحية والضمان الاجتماعي ومقابل التقاعد وبرامج المنافع العامة الأخرى إلى آخره من تلك البرامج. نلاحظ في ذلك المقال الذي عنوانه دليل التأمين الصحي للمهاجرين أن التأمين الصحي أو التأمين الطبي هو عقد بينك وبين شركة التأمين الصحي يغطي بعض أو تكاليف الرعاية الصحية الخاصة بك مقابل دفعة شهرية تسمى التكلفة الشهرية للتأمين الذي تدفعه أو قسط التأمين. وهناك أيضا برامج التأمين الصحي الحكومية التي تقدمها الدولة للأشخاص الذين لا يستطيعون تحمل تكاليف التأمين الصحي أو الذين يستوفون متطلبات معينة. كما يوجد برامج تأمينية أخرى لكبار السن والمعاقين والأطفال والنساء الحوامل والأسر ذات الدخل المنخفض، ويوجد أيضا تأمين صحي للأطفال. ونلاحظ أن هذا التأمين يمنح لحاملي البطاقة الخضراء وهم المقيمون الدائمون بشكل شرعي. نلاحظ في هذا المقال الذي عنوانه منافع المهاجرين وخدمات اللاجئين أن المنافع العامة هي فوائد عامة للخدمات الأساسية تقدمها حكومة الولايات المتحدة الأمريكية، بما في ذلك الغذاء والإسكان والرعاية الصحية والتعليم، وذلك بالنسبة للأشخاص الذين لديهم دخل منخفض والأشخاص الذين لا مأوى لهم والأشخاص من ذوي الإعاقة. كما نلاحظ أن الذي يمكنه الحصول على المنافع العامة هو الشخص المقيم الدائم في الولايات المتحدة الأمريكية بشكل قانوني، وهو حامل البطاقة الخضراء. أما عن أنواع المنافع العامة فهي كثيرة جدا، منها المساعدة المؤقتة للعائلات المحتاجة وتسمى أيضا بالرعاية الاجتماعية، حيث يتم توفير الأموال النقدية للعائلات ذات الدخل المنخفض، ويساعد هذا البرنامج في دفع تكاليف الغذاء والسكن ورعاية الأطفال والتدريب الوظيفي. وكذلك يوجد برنامج آخر يسمى دخل الضمان التكميلي، والذي يقدم دفعات مالية شهرية للبالغين الذين يبلغون من العمر 65 عاما أو أكبر، والذين تقاعدوا ولم يعودوا يعملون
أو يكسبون مبلغا محدودا كل شهر. وهناك أيضا برنامج تأمين الضمان الاجتماعي لذوي الإعاقة، وهذا البرنامج العلاجي يشمل الذين يعانون من إعاقة توقف أو تحد من قدرتهم على العمل لمدة عام أو أكثر. وهناك برنامج الميديكير، وهو من أشهر برامج التأمين الصحي في الولايات المتحدة الأمريكية، ويعني تأمين صحي مجاني أو منخفض التكلفة بالنسبة للبالغين الذين تبلغ أعمارهم 65 عام أو أكبر، والأشخاص ذوي الإعاقة، والأشخاص الذين يعانون من الإصابة بأمراض خطيرة. هناك أيضا برنامج المساعدة الغذائية التكميلية، والذي يسمى بطوابع الطعام، والذي يمنح بطاقة للعائلات ذات الدخل المنخفض لشراء الطعام، وذلك بشكل شهري. وهناك أيضا برنامج التغذية التكميلية للنساء والرضع والأطفال، والذي يشمل النساء الحوامل والمرضعات والأطفال دون سن ال5، ويساعدهم في الحصول على الغذاء والاستشارات التغذوية وباقي الخدمات الاجتماعية الأخرى. هناك أيضا المساعدات الغذائية لكبار السن، حيث تقدم بعض الولايات المساعدة الغذائية للبالغين الذين يبلغون من العمر 60 عام أو أكثر، والذين لديهم دخل منخفض، من خلال برنامج تغذية سوق كبار المزارعين وبرنامج الأغذية التكميلية للسلع. وتشمل برامج المساعدة هذه حزما شهرية من الأغذية الصحية وكوبونات للبقالة في أسواق المزارعين. وهناك أيضا وجبات مدرسية مجانية أو مخفضة تقدم للطلبة والباحثين طوال العام الدراسي وخلال العطلة الصيفية. كما يوجد أيضا الإسكان العام والقسائم، حيث توفر حكومة الولايات المتحدة الأمريكية الإسكان العام أو المدعوم للعائلات ذات الدخل المنخفض وكبار السن والأشخاص ذوي الإعاقة، بحيث يكون إيجار هذه الشقق منخفضا. كما تقدم الولايات المتحدة الأمريكية برنامج المساعدة في دفع فواتير الخدمات بالنسبة للأشخاص ذوي الدخل المنخفض، مثل فواتير الغاز والكهرباء، إلى آخر تلك البرامج الكثيرة والمتنوعة بالنسبة للمقيمين في الولايات المتحدة الأمريكية بشكل قانوني. الامتياز السابع بالنسبة لحاملي البطاقة الخضراء هو الاحتفاظ بالجنسية الأصلية. والامتياز الثامن هو الحق في التقدم بطلب الحصول على الجنسية الأمريكية بعد الإقامة داخل الولايات المتحدة الأمريكية في مدة تتراوح من 3 إلى 5 سنوات. كيفية التقديم على برنامج تأشيرة التنوع الأمريكية: يكون ذلك الأمر من خلال ملء بيانات ومعلومات طلب أو استمارة إلكترونية منشورة على موقع وزارة الخارجية الأمريكية، بحيث تكون البيانات صحيحة وواقعية وصادقة ومؤكدة بمستندات رسمية صحيحة إذا تطلب النموذج إرفاقها، مثل شهادات ميلاد الأطفال وصورهم، والصورة التي يرفعها الشخص على موقع الهجرة بالمتطلبات التي تطلبتها وزارة الخارجية الأمريكية. ويقدم الطلب مرة واحدة فقط خلال 30 دقيقة. على سبيل المثال، هذا الفيديو يشرح كيفية التقديم على الهجرة العشوائية، وهذه هي الخطوات بالصور. الخطوة الأولى تتمثل في الدخول على هذا الموقع، وهو موقع وزارة الخارجية الأمريكية الذي عليه نموذج الالتحاق بالقرعة العشوائية. هذا هو شكل الموقع قبل بدء الهجرة العشوائية. يمكنك قراءة تعليمات التقديم إن شئت عبر هذه الأيقونة، ويمكنك الاطلاع على مواصفات الصورة عبر هذه الأيقونة أيضا، ويمكنك الدخول إلى نموذج طلب الالتحاق ببرنامج الهجرة العشوائية من خلال هذه الأيقونة الخضراء. عليك أولا أن تدخل كود التحقق أو الكود التأكيدي، ثم تضغط على أيقونة Submit.
وعليك الإجابة على عدد 14 سؤال خلال 30 دقيقة. لاحظ هنا أنه يتعين عليك أن تلتزم بوقت تقديم الطلب، وهو 30 دقيقة كما هو موضح على تلك الشاشة. الثلاث خانات الأولى وتتناول الاسم الأخير ثم الاسم الأول ثم الاسم الأوسط، على افتراض أن هناك شخص يسمى محمد عبد الرحمن علي موسى، فموسى سيكون الاسم الأخير، ثم محمد الاسم الأول، ثم عبد الرحمن علي سيكون هو الاسم الأوسط كما هو موضح في تلك الصورة. في تلك الخانة نحدد النوع، هل الشخص ذكر أم أنثى، وفي تلك الخانات نكتب تاريخ الميلاد بالشهر واليوم والسنة، وفي تلك الخانة نكتب مدينة الميلاد، المدينة التي ولد فيها الشخص، ثم في تلك الخانة نكتب بلد الميلاد أي البلد التي ولد فيها الشخص حتى لو لم يكن مقيما فيها، وفي تلك الخانة لا نكتب بلد التأهيل أو بلد الأهلية. ما المقصود ببلد الأهلية؟ تلك البلد التي يكون رعاياها مؤهلين للحصول على تأشيرة القرعة العشوائية، وهي تلك القائمة من البلاد في العالم. على سبيل المثال نلاحظ أن رعايا دولة تونس مؤهلين للالتحاق بذلك البرنامج، وكذلك رعايا دولة السودان ودولة ليبيا ودولة تايلاند. في تلك الخانة عليك رفع الصورة الحديثة. لاحظ هنا يجب التقدم بصورة حديثة ذات خلفية بيضاء خاصة بمقدم الطلب. نلاحظ في ذلك المقال أن هناك مجموعة متطلبات للصورة الرقمية، حيث يجب أن تظهر صورة رأسك بالكامل من أعلى الشعر إلى أسفل الذقن بهذا الارتفاع الموجود على الشاشة، كما يجب أن تكون صورتك على شكل مربع، بمعنى أن ارتفاع الصورة يكون مساويا للعرض، ويكون الحد الأدنى لأبعاد صورتك هو 600 بكسل في 600 بكسل ارتفاعا وعرضا، والحد الأقصى لأبعاد صورتك هو 1200 بكسل في 1200 بكسل كما هو موضح في تلك الصورة. وكذلك وجب أن يظهر وجهك بشكل كامل، لذلك عليك أن توجه رأسك مباشرة نحو الكاميرا وتأكد أن عينيك مفتوحتان. ويفضل أن تكون الصورة اتخذت في غضون 6 أشهر ماضية على تاريخ تقديم طلب الالتحاق بالقرعة العشوائية لتعكس مظهرك الحالي، كما يفضل أن تكون تعابير وجهك محايدة، وأن تظهر في تلك الصورة وأنت ترتدي الملابس التي ترتديها عادة بشكل يومي. ويفضل ألا ترتدي زي رسمي في صورتك، وألا ترتدي قبعة أو غطاء رأس يحجب الشعر أو خط الشعر. وكذلك يفضل ألا ترتدي سماعات الرأس أو الأجهزة اللاسلكية أو أي أجهزة مماثلة في صورتك. وكذلك يفضل أن تتفادى ارتداء النظارات أثناء التصوير. بعد ذلك تكتب العنوان الخاص بك أو بمقدم الطلب بشكل تفصيلي، ويشمل العبارة والشارع والحي والمدينة والمحافظة والرقم البريدي والدولة في تلك الخانات كما هو موضح في تلك الصورة. نلاحظ هنا الاسم أو لا تكتب أي شيء، ثم الشارع، ثم العمارة، ثم رقم الشقة، ثم باقي العنوان الحي أو المنطقة، ثم المدينة التي تسكن فيها، ثم المحافظة، ثم الرقم البريدي للحي الذي تسكن فيه، وأخيرا تذكر البلد في تلك الخانة. تختار البلد من قوائم البلدان في تلك الخانة. وفي الخانة رقم 9 تكتب بلد الإقامة الحالية بالنسبة لمقدم الطلب، أو بالنسبة لك إذا كنت أنت مقدم الطلب، المكان الذي تعيش فيه وقت تقديمك الطلب.
في تلك الخانة تكتب رقم الهاتف الخاص بك أو بمقدم الطلب مسبوقا بمفتاح اتصال الدولة، ويعني مفتاح الاتصال الدولي. على موقع ويكيبيديا نلاحظ قائمة مفاتيح الاتصال الدولية. إذا كنت تقدم طلبك من مصر فعليك أن تضيف هذا المفتاح إلى رقم هاتفك، وإذا كنت تقدم طلبك من الجزائر فعليك أن تضيف هذا المفتاح إلى هاتفك، وإذا كنت تقيم في دولة غانا عليك أن تكتب هذا المفتاح مع رقم هاتفك أيضا. وفي تلك الخانة تكتب البريد الإلكتروني لمقدم الطلب أو البريد الإلكتروني الخاص بك إذا كنت أنت مقدم الطلب، تكتبه في الخانة الأولى ثم تعيد كتابته في الخانة الثانية. وفي تلك الخانة تكتب المؤهل التعليمي الأخير الذي حصلت عليه، كما نلاحظ الاختيار الأول الابتدائية فقط، الاختيار الثاني الثانوية بدون شهادة، الاختيار الثالث شهادة الثانوية، الاختيار الرابع التكوين المهني أو التأهيل المهني، الاختيار الخامس بعض الكورسات الجامعية، الاختيار السادس الشهادة الجامعية، الاختيار السابع دبلومات بعد الجامعة، الاختيار الثامن الماجستير، الاختيار التاسع بعض كورسات الدكتوراه، الاختيار العاشر الدكتوراه. ينبغي أن تكتب آخر مؤهل علمي حصلت عليه أو حصل عليه مقدم الطلب. بعد ذلك تكتب الحالة الاجتماعية لك أو لمقدم الطلب. الاختيار الأول إذا كان مقدم الطلب أعزب، الاختيار الثاني إذا كان مقدم الطلب متزوج والزوجة غير حاصلة على جنسية أو إقامة دائمة، الاختيار الثالث إذا كان مقدم الطلب متزوج والزوجة حاصلة على جنسية أو إقامة دائمة، الاختيار الرابع إذا كان مقدم الطلب مطلق أو أرمل في الاختيار الذي يليه، أو منفصل قانونيا في الاختيار الذي يلي كل هذه الاختيارات. في تلك الخانة نكتب عدد أولاد مقدم الطلب، وفي الصفحة التالية سيتطلب الأمر رفع صور هؤلاء الأطفال وشهادات الميلاد الخاصة بهم. نلاحظ أن عدد الأطفال يكتب هنا ثم تضغط Continue. في تلك الصفحة ستحصل على المعلومات التي أدخلتها في طلب الهجرة، وفي تلك الصفحة ستحصل على ما يؤكد إتمامك لملء بيانات طلب الهجرة بشكل كامل. وهنا عليك أن تنسخ الاسم والرقم وتحتفظ بكافة بيانات الطلب في ملف مستقل، وذلك للتأكد من مسألة فوزك بالقرعة العشوائية بعد ظهور نتيجة القرعة العشوائية في شهر مايو من العام التالي. لاحظ هذه البيانات: الاسم والرقم وتاريخ الميلاد. كل هذه البيانات عليك نسخها ولصقها وتحتفظ بكافة بيانات الطلب في ملف مستقل. وإلى هنا ينتهي هذا الفيديو. أتمنى أن ينال الفيديو إعجاب حضراتكم، وشكرا على حسن المتابعة.